كبرات تخاتلتي مدبر ساتلايت تلفزيون إريسات أسمرا رئيس ختمات رايزي كونتا حبن كرس عالمونيا زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكة تالو بخبري نعدم ترجم من أيت العلوي بعل سلطان كرس عالم محمد الفرناوي استجبر على متأيق آتو محمد الفرناوي جزاوي تحقاقازي جنرال دايركتور يونسكو كاب قدامنتنا أفريقايو أبز حلفة سامنتات بمغنيات مبصح سرح أب إرترا صنيحتا كايدو نيرو النسو كم أكل مبصح سرحو نتوم يونسكو بقدامنت السرعم أبتي حفشاو تاريخ أفريقا زبها المدى يكتاتل كم أون أب أفريقان من سيات مس تكنولوجي أب استأساسرو تبقصوتات يتبابع أب اسمرا مثل علو السبا سلطان تراغيبو كم أون قرصصات تزواويرو ريو بغلاو نتفتات دما تعذبو دحرتنا يسرح مبصح مسمع كنات زينة هاجر نزل السعب قال متأيق أكايدو قال متأيق نزل السعب يمثل نابوه نبلكم TVRA أتو محمد مسبوزو حسب سلطان منقستي ترخيب كاريركا كسا حجينتهم ركباتن كونتات إيرتران كميت قمقمو متحببار أم عقاب قرستاتن زتا أمامن معبالي نخهلوخ انتا خقبرالو تبل محمد يغني اللي أرزم هلاوي بتعمل دسيلوني نمجمريا جزي اينا بإرتراز بتسحزن لخو تسفاي قبرك أتسالنت كهلو كم يونسكو أبزها قربزو عقمتات يرأينا أنا نلعلوي حالا في يونسكو وكيل سلام تحيزة متسيزن لخو نسو أب أفريقيا ترايزي كونه ولاونا بإرترا كمي زمدناتات كمعولو خمزلوهم كمي كبهلاو قرستاتن كان أوت مدباتن يونسكو قدام النتات كوهابهم يخقل نمللاي يرئيان له إزي ركبات يونسكو اندقنا مس إرترا المسراح كمستمل ساير إلنا نغطس علي دما إزم التحببار كندل دلوئنا أبزيز السعب أوارحن عامتاتن نزي زمدناتات كنحيلون كنهانتونينا TVRA أب كل تشعل عصرت شوعتن أسمرا أب مسارع قرص عالم تمزجبا أبزق زيزخ معك أب استجبر نتفتات كمي جمجم كايو كالأوت بوتاتاتن زيت الهاس سوق قرصتاتن أبز زرزر نخاطو يونسكو انتاك حق زيخل محمد أسمرا رئيس ختما إرترا طلع يكونتن لسا بمنصر بهلاو قرصتات حبن يونسكونيا نغط ألون تسفاز اللوا عقمتات اللوا أسمرا سلطن كتما كميكم زخونن بخميك ختعقبون كتكلاخلون كمزلكا أرأيا أبز خفل عالمن أهقراوي محبر سبنيا تسفى نقبر مستوما بزلو سبا سلطان تقراريبنا أخن التحبابر أنا بأمرا رح يونسكو نطور ممرحيتو هاي بنيو أسمرا تحبر رئيس ختمان تخور أكال يونسكو كوينا ختر بخميك نحق خمزلنا كاللي نعزب عندنا مثل علو سبا سلطان إرترا تزراريبنا إنا بغت سألون تقدم منت كهبو وزدليو قرستات نمل لا يكن الزراربينا كسا حجي قالوا وحدات إرترا قدام النتات كتبوا متدليز فلتنا يمالو أسمرا حنتخاب أوميا قندما كالو التاريخ بهلن كرسن هزبي إرترا خنصبارقو زخولو نتفتاتن بوتاتاتن اللو يوم TVRA أب بزحاتني أفريقيا بروجكتات حفشاوي تاريخ بان أفريقيا والسكة سرح خالخا بخما يتفولي تاريخ إرترا بزحا شمالكا كأتو يخل محمد إذا حفشاو تاريخ أفريقيا زبل السند تخطاتالي صحفيو بأفريقيا وين أب أفريقيا بسرعة تحسيبلو بقب تتنتينو ستصحفيو إرترا دما أكلنا زي كفل عالميا نعمتات دما أب عنقصات زي صحف كتسفر صنيحة إزوم صحفات أكلنايتي أب إرترا زلو سرعة تتمرتي نخونو مثل سبا سلطان إرترا نسرح ندلي مغنياتو أب أفريقيا أزيو بزح نتمهارو من أسياتكم أون هزبي كحبن زخل أزيو بزح أبنتاتالو TVRA إرترا أبزق ربا جزي نتي أب كتشحن سلستن استجبر سمعنا يزيد هسوس قرصات أصدقات الله نقص علي أينوت شنخاتيوم مالته كابت مرتي سنفلتات وي بهلي زيادة مش يونسكو بزعمق تسرح زخلوا محمد كم زمسلنا إرترا يونسكو أبتي كلنا يونسكو عماماتك التحبابرا يخلعين كم تزبل كيو زرقحقو تمرتي بهلي سنفلتاتن تكنولوجي زتقالليو أب تمرتي لك أنستيو تكنولوجي كم أون معك أب قرصتات بحبار كوينكا كنسرح زخل تخلو خمزلو يرأينا أب تزفرمتلو يخون زي فرمتلو بحبار كوينكا ناي مسرح عمتات ألو يلنا نأمن أنا الزباو دايركترين أمنتا نسرح خمن نخل كنرئيكم أبزلنا
ክሳዕ ሕጂ ኣብ ትኽንዝትየሉ ኢልና ዝመደብናዮ ግዜ ተሰማሚዕና ኣሎና ምስ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ኣኼባ ክህልወና እዩ ኣቐዲምና እውን ምስ ብዙሓት ሰበስልጣናት ወፃኢ ጉዳያት ሚኒስትሪ ዜና ክፍሊ ባህሊ ኣኼባታት ጌርና ኢና እዘን ኩለን ኣገደስቲ ኣካላት መንግስቲ ምሳና ብቐረባ ተሓባቢረን ክሰርሓ ተኽእሎታት ኣሎ ኢልና ንኣምን ስለዚ ዩኔስኮ ፍረ ንኽረከብ ኩሉ ዘለዎ ዓቕሚ ከበርክት ድልው እዩ TVR ኣብ ገለገለ ቦታታት ኣስመራ ኣብ ዝበፅሕካሉ ግዜ እቲ ዝያዳ ዝመሰጠካ እንታይ ነይሩ መሐመድ ሕማቕ ኣጋጣሚ ኮይኑ ብሰንኪ ሕፅረት ግዜ ካብ ኣስመራ ይወፃኹን ግን ይፈልጥ እየ ተገንዚበ ኣለኹ ኤርትራ ብዙሕ ከተበርክት ተኽእሎ ኣለዋ ኣስመራ መፅኤ ዝረኣኽዎ ንመሳርሕተይ ኣቕኒእዎም እዩ ብዙሕ ክፈልጡን ኣብ መደባት ዩኔስኮ ከም ቅርስን ትምህርትን እውን ክሳተፉ ህንጥዩነት ኣለዎም እቲ ዝያዳ ዝመሰጠኒ ግን ናይ ህዝቢ ኤርትራ ነገር እዩ ምቕሉላት ተቐበልቲ ጋሻን ሓቆፍትን እዮም እዛ ሃገር ምስቲ ጽቡቕ ንፋሳን ደስ ዘብል ህዝባን ዓብዪ ኣበርክቶ ክትገብር እያ ንስኻትኩም ዕድለኛታት ህዝቢ ኢኹም ዓብዪ ዓቕሚ ኣለኩም ድጋፍ ዩኔስኮን ካልኦት ነዛ ሃገር ክሕግዛ ዝደልያ ትካላትን እንተተወሲኽዎ ዓብ ስራሕ ክዕመም እዩ ኣበርክቶኹም ድማ ሓበን ኤርትራ ጥራሕ ዘይኮነ ኩርዓት ኩሉ ማሕበረሰብ ዓለም ክኸውን ይኽእል እዩ ኢልና ኢና ንኣምን TVR ብተወሳኺ ክትብሎ ትደሊ ወይ ንተኸታተልትና ከተመሓላልፎ ትደሊ መልእኽቲ እንተለካ መሐመድ ኤርትራ ሓንጎፋ ኢላ ክሳብ ዝተቐበለትና ንሕና ኣብዚ ክንሰርሕን ክንድግፈኩምን ሕጉሳት ኢና ህዝቢ ኤርትራ ንክሕገዝ እውን ንኻልኦት ትካላት ክንሕብር ኢና ምክንያቱ ዩኔስኮ ናይ ህዝቢ እዩ ንህዝቢ ኤርትራ ምሕጋዝ ድማ ዘሕብን እዩ TVR የቐኒየልና ኣቶ መሐመድ ሓዊኹም ኤቡ ኣዲስ ኣበባ